ما عرفتش شحال ضربت من كيلومتر. ما تقولش لي جيت من مور الجبل. واش انا جيت من مور الجبل؟ اللي ضعفتي دبرت عليها مع الهبطه، راه بقيت غير هابط، غير طالقها هابط والله تدبرت عليها ديال بصح. راه الهبطه وصعيبه عليا، راه الهبطه وخلعاني، انا هابط وخايف، وانا كتهبط من هذا الجبل هذا راه مازال كاين اللور. دابا عاد كنستوعب شنو طاري ليا صاحبي. راه ضربت اخي كيلومترات اصاحبي، والله حتى ضربت كيلومترات وما ديت ما جبت، ضربت الطريق اصاحبي. واو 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 واو، والله حتى ضربت الطريق. مشاكل دابا jamais ردنا صاحبي، وما عنديش حتى double moteur اصاحبي. ها انت عقبه غتعصر عليك، قلت لك غتهبط طلع باش غادي تطلع، طلع بواحد 50 60 كدا و60، حيت ما غاديش تفرع عندنا الموتور السخونيه، راه كاينه الحرارة راه الصهد، انا راه تقتلت دابا بصح مع ال casque. A few moments later. انت زعما ما كتساليش، ما كتقاضاش، ما كترتاحش، ما كتقولش الله ينعلك الشيطان. وكل مرة كنخليو دار بوك وكنفكوك، واش بغيتي تحمقنا؟ طلع لي السكر، شدتني الدوخه، شدتني اجلس، شد الارض، شدتني الدوخه، اجلس، شدتني الدوخه. انا السلام عليكم، اسمح لي نسولك عافاك، شي بلاصة سياحية هنا في إيموزار؟ عين السلطان. فين؟ بوالو دور على يدك ديالك. قال لك اسيدي نمشيو لعين السلطان.